السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي خواتاتي، ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم جبتكم بحسن العدس الاحمر. انا عندي الدجاج، وعندي زوج حبات من الجزر، وعندي حبه بصله، عندي زوج حبات بطاطا، وعندي الكرافس، وعندي الثوم. احنا نجيب الطنجره ونضيف هنا الزيت هكا وشوية ماء، ونجيب هذاك الدجاج. ونجيب الجزر. نجيب البطاطا. هكا وندير الكرافس وندير الثومه. نجيب الملحة ونجيب les épices. هنا عندي الفلفل العكري، وعندي الزنجبيل، عندي الخرقوم، شوية من القزبر. نجيب هنا الطماطم. هنا عندي زوج حبات هكا راني مربيتها. ونجيب العدس اللي راني غسلته مليح مليح. بزاف اللي ما يحبوش العدس الاحمر، انا نقول لهم خواتاتي من هاد القناة تاعي نقول لكم غير جربوه، والله يجي روعه. نشكر بزاف بزاف اللي دخلوا للقناة تاعي. ونجيب نمرق. هكا ونبلعوا عليها ونخلوها طيب. من بعد العدس تاعنا ما طاب هكا والخضره تاعنا راهي طايبه، نجيب نميكسيها. نتوما الا عندكم ال mixeur ميكسيها، اللي ما عندهمش هكا نضيفو غير في الرحى تاع العادية. ونضيف هنا شوية من الكمون هكا ما تقووش بزاف. انا ولينا معاكم اخواتاتي، هاو الحسد تاعنا راه واجد. نتمنى ان شاء الله يعجبكم وتجربوه. حنا وزينته هنا بالقزبر.